ويا باس الفراعنة لشهر سبتمبر راح يكون أسطوري، واليوم جايب لكم أقوى التسريبات اللي راح تصدمكم في اللعبة. ملابس فرعونية وسكنات ملكية وأسلحة نارية. وإذا كنتم متحمسين فخلينا نفجر أم المقطع بزر اللايك والاشتراك في القناة، وصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أول هدية مجانية راح نحصل عليها قناع المومياء لما نوصل للل level 10، وشوفوا لي التفاصيل الحلوة الموجودة على القناع. هذه راح تكون هدية خاصة للاعبين بمناسبة دخول موسم الخريف. والأجمل راح نحصل banner و avatar راح يعطيك لمسة ملكية بدون ما تحصل ال Booyah Pass. ولما توصل للل level 70 راح تاخذ هذا الجاكيت المجاني، شكله أنيق وعصري. لما شفته حسيت بالبرد، ما راح أكذب عليكم. ولو تفكروا أن الهدايا المجانية انتهت، لا، أنتم كتير غلطين. لأن بالله عليكم شوفوا لي هاي القنبلة، والله جامدة، خصوصا ال animation الإعصار والرمال. والحين متحمس نتعرف على الأشياء ال premium اللي راح ناخدها، وبداية بالحزمة الفرعونية للنساء اللي راح يكون شكلها أسطوري. متأكد أن كل بنات راح تتحمس لها. صراحة أنا ما ألعب بسكنات البنات، بس شكلها خرافي والله. وباقي الأشياء الاعتيادية اللي راح ناخدها كل ال Booyah Pass. وشوفوا لي بالله عليكم هذه المزلاجة، ربما شكلها بسيط لكنها تظل جميلة. وال loot box حقيبة الغنائم راح تكون القطة. هاي قديمة، الحيوان كان مقدس بشكل رهيب، وكل رسومات سواء في الجدران أو المنازل فرح تجده. والأكثر شيء متحمس له وهو سلاح الكار اللي راح يكون قوي بالمناسبة. طبعا راح يزيد في المدى درجة وفي معدل إطلاق النار. والبنطلون اللي ما حدا مهتم به راح ناخده لما نوصل لل level 60، فراح نعمل له skip مباشرة ونروح للحقيبة اللي حسيتها ملكية بالكامل. يعني والله يا شباب هذا ال Booyah Pass أحسه متكامل بدون رقصة، لأنها راح تنزل معنا ثلجة اللي راح نشوفها على الفور. وبالله عليكم أنا ما راح أتكلم، راح أخلي لكم أنتم تعلقون على هاي الثلجة اللي صراحة يعجز اللسان عن التعبير. وبالطبع الحزمة الأخيرة والملكية لما نوصل للل level 100. أنا شكلي هاي المرة راح أصرف كل جوهرة حتى أخذها سريعا، لأن كل عنصر فيها عسل والله، كل شيء حلو. باقي لهذا ال Booyah Pass يمكن 5 أيام من تاريخ نزول هذا الفيديو، فاكتبوا لي في التعليقات إيش رأيكم وما هو أكثر شيء متحمسين أنه ينزل وتحصلوه في هاي اللعبة. يلا راح نفاجئه، نعمل له big surprise. تعال يا حيوان. أو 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 no، الفأرة طيحته بالرغم أن الفأرة ما تشتغل. لما دخلت اللعبة وجدت هذا الكود الحصري اللي نزلته الشركة في اللعبة، فراح يكون فقط في ال server الشرق الأوسط وإفريقيا. فيلا نجرب، يمكن حصل شيء حلو أو skin نادر. أنا مش راح أتوقع ذلك. يلا نحمل تأكيد. سيتم إرسال ninja token، تم استبدال بالفعل، مكافأة خلال 24 ساعة إلى حسابك. من المفروض راح ناخذه بشكل سريع. شباب إيش تتوقعوا راح نحصل؟ يلا نخل قبل نقلع Free Fire. أنا بتوقع يمكن شيء، يعني بما أن الكل راح يحصل عليه فشيء بسيط جدا، مش wow، لكن راح نشوف. حياخذ الموضوع كتير وقت حتى ندخل في اللعبة. فوالله الشخص اللي وصل لهاي النقطة من الفيديو كتير كتير بحبك والله، شكرا. ايش راح نحصل؟ اخذنا no فقط 30 token. ايش راح نعمل بيها؟ فكرتها skin او شيء حلو. okay.